ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن دعاء لا يسمع ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم اجعلنا لك ذاكرين واجعلنا لك شاكرين واجعلنا في أحوالنا لك من الذاكرين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم بارك لنا في أوقاتنا وأعمالنا وذرياتنا واجعلنا مباركين أينما كنا. اللهم اجعلنا من أوليائك وخلص عبادك. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أسررنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا يا غفور يا غفار يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وسع علينا قبورنا. اللهم نور علينا قبورنا. اللهم اجعل قبورنا روضة من رياض الجنان ولا تجعلها حفرة من حفر النيران. اللهم اجعلنا لحوض نبيك من الواردين ولكأسه من الشاربين وعلى الصراط من العابرين وإلى جنانك من الداخلين وعن النار مزحزحين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا لذة النظر إلى وجهك الكريم والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احشرنا مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم اجمعنا بصحابة نبيك يا كريم. اللهم اجعلنا وإياهم من نلتقي في جنات النعيم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبعفوك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بارك الله فيك. جزاكم الله. بس صافا عليك. صافا عليك.